بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين. أيها التلاميذ الطيبون، أيتها التلميذات الطيبات، أيها المتابعون الكرام. إذا نحن مع درس جديد بعنوان الضغوط الاستعمارية على المغرب ومحاولة الإصلاح خلال القرن التاسع عشر. إذا نحن مع الحلقة الأولى، وهذه الحلقة ستكون فقط حلقة تقديمية. يمكنكم أن تتابعوا باقي الحلقات لمزيد من التفصيل. أما بالنسبة للتلاميذ والمتعلمين والمتعلمات الذين يعني مراجعون بما يكفي دروسهم وفاهمين معطياتهم، فهذه الحلقة ستكون بمثابة تثبيت وضبط بالنسبة لهم. إذا كما تلاحظون فالدرس ينقسم إلى محورين أساسيين، هما أولا الضغوط الاستعمارية على المغرب خلال القرن التاسع عشر، ونتناول فيه الضغط العسكري كوسيلة للتغلغل الأوروبي في المغرب، ثم الضغوط الدبلوماسية لفرض الامتيازات الأوروبية. في المحور الثاني وهو بعنوان إصلاحات المخزن المغربي لمواجهة الأطماع الاستعمارية وعوامل محدوديتها، سنتناول فيه عنوانين فرعيين: أولا إصلاحات المخزن المغربي لمواجهة الأطماع الاستعمارية، ثم محدودية الإصلاحات وتفسيرها. الآن سأعرض أمامكم خطاطة مفصلة، نظرا لأن هذا الدرس هو بطبيعة الحال يحتوي على معلومات يعني كثيرة جدا، زخم من المعلومات. ونحن مع حلقة، يعني فقط حلقة توطئية نقدم فيها مختلف يعني المواضيع التي سيتناولها. هذه الخطط تتناول فقط المحور الأول، وهو الضغوط الاستعمارية على المغرب خلال القرن التاسع عشر، والخطط الثانية وهي تتناول إصلاحات المخزن المغربي لمواجهة الأطماع الاستعمارية وعوامل محدوديتها. أقول منذ البداية، وحتى أربط هذا الدرس بالدروس التي تناولناها سابقا، خاصة درس التحولات الاقتصادية ودرس التحولات الاقتصادية والمالية والاجتماعية والفكرية بأوروبا خلال القرن التاسع عشر. فبسبب الثورة الصناعية وما أفرزته من فائض في الأموال وفائض في الإنتاج الصناعي ورغبة في الحصول على المأولية وكذلك فائض في السكان، فإن الدول الأوروبية اتجهت بسبب عجز عن تصريف هذا الإنتاج الداخلي، اتجهت نحو المستعمرات. لكنهم كلهم التقوا في المستعمرات، يعني كل الدول التي سبقت الثورة الصناعية كانت عندها الحاجة إلى الذهاب إلى المستعمرات من أجل طبيعة الحال تفرغ فائض السكان والإنتاج الأموال وجلب المواد الأولية. وقد اعتبر المغرب خلال هذه الفترة محطة أساسية ضمن الصراع الدولي، يعني منطقة أساسية تصارعت الدول الأوروبية حولها فيما بينها حول المغرب. ومن أهم الدول التي تصارعت حول المغرب بريطانيا، فرنسا، إسبانيا، ألمانيا وبلدان أخرى، ولكن وإيطاليا، وهناك بلدان أخرى. إذا فكنتيجة لما أفرزته الثورة الصناعية جاءت الدول الأوروبية إلى المغرب. لقد استعملت الدول الأوروبية جملة من الضغوطات على المغرب خلال القرن التاسع عشر في ظل هذا التنافس الإمبريالي حول المستعمر. من هذه الضغوطات هناك ضغوطات عسكرية، وهناك ضغوطات دبلوماسية لفرض الامتيازات، سواء امتيازات سياسية لمواطنيها أو امتيازات اقتصادية. نبدأ أولا بالضغط العسكري. الضغط العسكري اللي غادي نتناوله إن شاء الله خلال هذا الدرس هو متعلق فقط بمعركة إيسلي ومعركة تطوان. علما أو أحيطكم علما أن ليست هاتين المعركتين هما فقط يعني الأشكال ديال الضغوط اللي تعرض لها المغرب خلال الفترة، وإنما كانت هناك أشكال ضغوط عديدة عسكريا. لكن الإطار المرجعي يعني يسلط الضوء على هاتين المعركتين. أولا أتحدث عن معركة إيسلي ضد فرنسا سنة 1844، وأقول عنها ما يلي. أنتم تعلمون بأن الجزائر تعرضت للاحتلال من طرف فرنسا سنة 1830، وهذا التاريخ هو تاريخ مفصلي. لكن حينما احتلت فرنسا الجزائر، لأن الجزائر كانت تابعة للإمبراطورية العثمانية، والضعف العام الذي دخلت فيه الإمبراطورية العثمانية خلال القرن التاسع عشر لم تكن لها القدرة على حماية مختلف المناطق التي كانت تابعة لها منها الجزائر. إذا استغلت فرنسا أزمة داخلية كانت عندها وأزمة كذلك ديال الإمبراطورية العثمانية فاحتلت الجزائر. لكن حينما احتلت الجزائر
يعني أخمدت الكثير من المقاومات، ولكن بقيت بعض المقاومات اللي هي شرسة، منها المقاومة ديال الأمير عبد القادر الجزائري، بقي مقاوم. لكن هذا الأمير عبد القادر كما تنقول لنا الوثائق كان يعني يحصل على دعم كبير من طرف المغرب، بطبيعة الحال، لأن هناك الجوار، القرب، يعني الجوار الجغرافي، هناك الجوار الديني، الجوار التاريخي، الجوار اللغوي وما إلى ذلك. إذا قدمنا واحد دعم الأمير عبد القادر الجزائري. لكن فرنسا التي أصبحت تنظر إلى الجزائر أنها قطعة فرنسية أو مقاطعة فرنسية في إفريقيا، كانت تنظر إلى هذه المساعدة وبمثابة تدخل مغربي في شؤون ديال فرنسا في الجزائر. ولهذا كانت تطلب مرارا من المغرب أن يوقف دعمه للأمير عبد القادر الجزائري. أمام هذا الرفض المتكرر هناك عوامل عديدة. نحن الآن نتناول هذه الأفكار في بعدها التلاميذي، ماشي في بعدها العلمي الأكاديمي. بعدها العلمي الأكاديمي الأمور هي أكثر تعقيدا مما نطرحه الآن. ولكن إذا أمام رفض المغرب، يعني حدثت الكثير من الخروقات الفرنسية في الحدود المغربية. اتجه جيش مغربي إلى وادي إسلي في الشرق، في الشرق المغربي في الحدود مع الجزائر، واندلعت هذه المعركة، انتهت بهزيمة المغرب لساعات قليلة. العوامل المفسرة للهزيمة هو غياب العتاد العسكري المتطور وغياب التنظيم لدى المغاربة، في حين أن الفرنسيين المدعومين بطبيعة الحال بالقبائل الجزائرية ومدعومين كذلك بعض الموالية للاستعمار، ماشي كلش موالي الاستعمار، وكذلك بالعتاد العسكري المتطور، لأن عرفوا الثورة الصناعية، وكذلك بالتنظيم المحكم، لأن عندهم جيوش نظامية ماشي جيوش من المتطوعين. إذا هزم المغرب، وانتهت المعركة بتوقيع معاهدة لالا مغنية سنة 1945 بطنجة، والتي تركت الحدود المغربية الجزائرية غامضة. هو الأمر الذي ستستغله فرنسا للتوسع في داخل التراب المغربي. على العموم، إذا هذه فيما يتعلق في معركة إسلي. معركة تطوان اندلعت في شمال المغرب. إذا لقد استغلت فرنسا هذا الضعف الذي أظهره الجيش المغربي في مواجهة الفرنسيين، فبدأت تقوم بمجموعة من الوشات، علما أنني يعني أستطرد وأعود للمعركة ديال إسلي. إذا تحدثنا عن السبب المباشر، ممكن أن نقول السبب المباشر هو امتناع المغرب عن إيقاف دعمه للأمير عبد القادر الجزائري. ولكن السبب الغير مباشر وهو العميق هو أن فرنسا ستبحث عن مئات الذرائع للدخول إلى المغرب، لأنها مدفوعة بنتائج الثورة الصناعية. هذا هو السبب الغير مباشر. بخصوص معركة تطوان أعود لها. إذا عندها هي سبب مباشر وغير مباشر. السبب ديال الغير مباشر مثل باقي الدول الأوروبية عرفت الثورة الصناعية كانت تبحث عن مستعمرات. لهذا بحكم أن إسبانيا قريبة من المغرب، ورأت أن المغرب انهزم أمام فرنسا، أرادت أن تضغط هي الأخرى، فخرجت من خارج حدود مدينة سبتة المحتلة من طرفها، وبنت سكنة عسكرية بالخشب بالحجر. وكان العرف يعني بين المغرب وإسبانيا أن إذا أرادت إسبانيا أن تخرج من خارج حدود مدينة سبتة وتبني سكنة، أن تبنيها بالخشب وليس بالحجر، وممنوع عليها أن توسع حدود مدينة سبتة وكذلك مدينة منيليا. لكن خرج الإسبان وبنوها بالحجر. سطى إحدى رجالات قبيلة اللنجرالية محاذية لمدينة طنجة محاذية لسبتة، قتلوا الجنود، فطلبت إسبانيا من المغرب القصاص من قتلة جنودها، وأن يتم القصاص داخل إسبانيا، يعني داخل مدينة سبتة، أمام امتناع شيوخ القبيلة ديال اللنجرة وشيوخ القبائل المغربية وكذلك المخزن المغربي السلطان. إذا أعلنت إسبانيا هجومها على حربها على المغرب. اندلعت المعركة واستمرت يعني أزيد من 3 أشهر أو ما يقارب ذلك. أبان فيها الجيش المغربي عن شجاعة وكذا، ولكن في نهاية المطاف تم إيقاف الصلح. ممكن أن نقول تجاوز الانهزام كما هو وارد في الوثائق، ولكن هناك بعض النصوص التاريخية التي تقول بأنه فرض على المغرب الصلح بواسطة التدخل الذكي والدهاء ديال جون دراموند، القنصل البريطاني الذي كان في مدينة طنجة، حيث تدخل كوساطة بين المغرب وإسبانيا وتم إيقاف. كانت نتائج المعركة تطوان وخيمة جدا، سنتوسع عن ذلك، بما في ذلك احتلال تطوان 20 مليون من الريال كغرامة إسبانية، توسيع حدود سبتة ومنيليا، السماح إسبانيا بمنطقة صيد بسانتا كروز الصغرى بالقرب من سيدي إفني، وكذلك يعني الجلوس الأمناء الإسبان على الموانئ المغربية لاستيفاء ما تبقى من الديون. ثم هناك إغراق المغرب ب10 مليون كقرض من طرف إنجلترا. إذا على العموم هذا الشيء فقط أنا أسرع، لأن هذه حصة نعير تقديمية عامة، ولكنها ستكون كافية بالنسبة للمتعلمين الذين يحبون الاختصار، أو بالنسبة للمتعلمين اللي هم فاهمين الدروس ديالهم كتبقى الحصة تثبت لهم المعلومات.
ننتقل الآن إلى الضغوط الدبلوماسية لفرض الامتيازات الأوروبية على المغرب خلال القرن التاسع عشر. عندنا التدخل الدبلوماسي لفرض الامتيازات التجارية على المغرب. لفرض الامتيازات التجارية على المغرب هناك معاهدة الصلح المهادنة بين الإنجليز والمغرب سنة 1856، واللي أعطت بطبيعة الحال واحد مجموعة من الحقوق. أنا أولا أشير لماذا لجأ المغرب إلى توقيع هذه المعاهدة. لجأ المغرب إلى توقيع هذه المعاهدة في إطار الإصلاحات التي نهجها المغرب بشكل مبكر خلال هذه الفترة. هو أولا تقوية الأسطول التجاري، ثم فيما بعد لجوء بعض السلاطين المغاربة خاصة السلطان المولى عبد الرحمن بن هشام إلى سياسة كونترادات. شنو هي سياسة كونترادات؟ لأنه واعي بأن الأوروبيين عندهم فائض في السكان وخصهم المواد الأولية، خصهم الغذاء. ارتفعت الأسعار ديال الغذاء عندهم في أوروبا خاصة بريطانيا، ومحتاج المواد الأولية بكثافة، وغيغرقوا المغرب بالمواد الصناعية. فالسلطان منع أو احتكر الحق في التجارة في بعض المواد، وكان كيبيع التجار الحق في التجارة بعض المواد اللي يعتبروها مواد حساسة، لأن التجارة فيها قد يؤدي إلى إفراغها من السوق المغربية، وقد تؤدي إلى المجاعة، وقد تؤدي إلى انهيار الحرف المغربية نتيجة خروج الجلد والصوف والقطن المغربي وما إلى ذلك. لهذا لجأ، لكن الإنجليز كانت عندهم وسائل كثيرة جدا للضغط، ولهذا نزل السلطان المغربي إلى طاولة الحوار وتعاهد مع الأوروبيين في سنة 1856. وكانت هذه المعاهدة فيها اتفاقيتين، نقدر نقولوا اتفاقية سنة 1856 اللي هي المهادنة، أرى نتصالحوا ونتحابوا ونتهادنوا، ثم عاد نديروا اتفاقية تجارية حتى لا يرجع السلطان المغربي إلى سياسة الكونترادات. العم أنا ما غنفصلش فيهم بزاف باش ما يمشيليش الوقت كثير، أنا أعطيتكم أفكار عليها، سنفصل في الحلقات السابقة، سنقف على بعض بنود هذه المعاهدة وهي خطيرة جدا، وغنقفوها كذلك على المعاهدة التجارية وهي كذلك خطيرة. فيها إعفاءات من الضرائب، فيها الحق في القيام بأدوار ديال القضاء بالنسبة للقنصل البريطاني، فيها الحق بإدخال تحت خدمتهم مغاربة، فيها الحق أن يختاروا من بين المغاربة من يقوم بمهام القنصل، فيها الإعفاء من الضرائب، فيها الحق في التجول، الحق في السكن، الحق في الأمن، وهكذا. فيها واحد مجموعة من الحقوق اللي هي أثرت على المغرب واعتبرت من أشد أنواع الضغوط الدبلوماسية الخطيرة. التدخل الدبلوماسي لفرض الامتيازات السياسية الأوروبية على المغرب، منها تسوية بيكلار بين المغرب وفرنسا سنة 1863، وهي لا تختلف كثيرا عن اتفاقيات مع بريطانيا، حيث أعطت للفرنسيين للرعايا الفرنسيين داخل المغرب مجموعة من الحقوق. من بين هذه الحقوق أنهم يحمون مغاربة، أن يدخلون تحت حماية المغاربة، وغنوقفوا ما المقصود بالحماية الفردية. مؤتمر مدريد الذي دعا إلى عقده السلطان المولى الحسن، هذا السلطان الذي يشهد له القيام بمجموعة من الإصلاحات الكثيرة، وكان جدي جدا في هذه الإصلاحات. من بين الإصلاحات اللي قام بها غنشوفوه هو دعوته الأوروبيين إلى، لأن هذا السلطان كان يعلم بأن الدول الأوروبية تتنافس حول المغرب، وأراد أن يلعب على هذه النقطة ديال التنافس، يحاول أن يخلق صراعا بين الأوروبيين في إطار اللهم اضرب الظالمين بالظالمين، يعني اضرب الضاغطين بالضاغطين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين. يعني هاد الناس الذين يمارسون الضغوط على المغرب أراد أن يخلق صراعا فيما بينهم، أن يلعب على الصراع الموجود، ولهذا دعا إلى عقد مؤتمر مدريد وقال للأوروبيين أنتم الآن حينما يعني تدفعون المغرب إلى توقيع اتفاقية معكم، هذه الاتفاقيات بمقتضاها يمنح رعاياكم للمغاربة حق في الحماية، فإن المغاربة لا يطبقون القانون المغربي ولا يؤدون الضرائب، بالتالي فإن الدولة ستفرغ خزينتها من المال وستتعقد أزمتها الداخلية، وسيصعب عليها مواجهة الوضع، ولن تستطيع أن تلتزم بما وقعته معكم من التزامات. ولهذا هو دعا إلى عقد هذا المؤتمر، لكن الدول الأوروبية يعني تفاهموا فيما بينهم، وكانت نتائج المؤتمر عكسية لما كان يتمناه المخزن خلال هذه الفترة، بحيث تم تعزيز الشروط السابقة وإضافة حقوق أخرى وامتيازات أخرى من الحق في التملك في المغرب. وإلا ربطنا حق ديال التملك مع وجود فائض في الأموال عند الأوروبيين غتولي أزمة كبيرة، لأنهم سيستطيعون شراء الأراضي، أجود الأراضي والمخازن والديار وما إلى ذلك. جيم، من المناطق التي تعرضت للضغوط كذلك هي المناطق الصحراوية. التصرف الاستعماري إلى الصحراء المغربية في نهاية القرن التاسع عشر وردود الفعل المخزن، غنتعرفوا فيها على أشكال الضغط الاستعماري على الصحراء المغربية، وغنشوفوا في الصحراء المغربية تعرضت لضغط عسكري، وتعرضت لضغط دبلوماسي، وتعرضت كذلك لضغط اقتصادي. أقول لكم أن المناطق الجنوبية
المغربية التي تسمى الآن موريتانيا، بلاد شنقيط، بلاد آطار، بلاد البيضان، أسماء مختلفة. هذه المنطقة كانت تعتبر إلى غاية القرن 19 جزءا لا يتجزأ من التراب المغربي، جزءا لا يتجزأ من التراب المغربي، لها ارتباطات عميقة، بحيث أن السلاطين كانوا يتلقون البيعة من شيوخها وأعيانها. كذلك كانوا يدعون للسلطان يوم الجمعة، وكان كذلك يتلقى السلطان الهدايا من هذه المناطق، وكانت ارتباطات سياسية عميقة. لكن خلال هذه الفترة، بما أن المغرب يتعرض لضغط وهناك انشغالات كبرى في الشمال، فإن هذه المناطق يعني لم يعد ذلك الارتباط بها قوي، خاصة أن فرنسا ستستغل احتلالها الجزائر، وستمد خط السكك الحديدية إلى غاية هذه المناطق لاستغلال الحديد ديال جنوب المغرب، الذي ستطلق عليه فرنسا فيما بعد اسم موريتانيا. فاسم موريتانيا فرنسا من أطلقت عليه هذا الاسم، بل أن موريتانيا كانت جزء لا يتجزأ من تاريخ المغرب، وتم فقدانها في تاريخ يعني مظلم، تاريخ يعني مأساوي، محطات مأساوية من تاريخ ديال المغرب. تم فقدان هذا البلد الموجود في جنوب المغرب. إذا هذه المناطق كلها كانت تعتبر تابعة للمغرب، تيديكيل، تقورارة، توات، هادشي راه غتشوفوا في بعض الخرائط مع الأساتذة ديالكم، وسنرى مع بعضنا البعض فيما بعد. إذا تعرض المغرب خلال الفترة لضغط عسكري سنقف عنده، وضغط دبلوماسي وضغط تجاري، مع التركيز على هذا الضغط التجاري بشكل كبير، ثم الضغط العسكري بدرجة ثانية، والضغط الدبلوماسي بدرجة أقل. رد فعل المخزن المغربي. كذلك رد فعل المخزن المغربي سيكون عسكري، بنزول السلطان المولى الحسن إلى المناطق الصحراوية، والقيام بحركات يعني حملات عسكرية لإرجاع الأوضاع إلى ما كانت عليه سابقا. ثم سيرسل السفارات إلى أوروبا من أجل التنديد وإعلان الرفض ديالو، واقتراح بعض تسوية الحدود مع فرنسا، واقتصاديا ببناء بعض المراسي وإعادة التجارة إلى سابق عهدها حينما كانت سابقة. الآن غندوزو إلى الإشكال الثاني أو المحور الثاني، وهو إصلاحات المخزن المغربي لمواجهة الأطماع الاستعمارية وعوامل محدوديتها. غنوقفوا لماذا هذه الإصلاحات كانت محدودة، العوامل ديال محدودية هذه الإصلاحات. أقول الآن أن السلاطين المغاربة أمام هذه الضغوطات وخطورتها، وتوغل الأجانب داخل المغرب، وتزايد امتيازاتهم، وإدخال تحت حمايتهم مغاربة، وتقلص خزينة المالية للبلاد، وإغراق المغرب بالديون، هذه كلها أمور أحداث فرضت على السلاطين المغاربة أن لا يقفوا مكتوف الأيدي، ولكن قاموا بمجموعة من الإصلاحات فرضتها طبيعة الأحداث وطبيعة الموقف آنذاك. هذه الإصلاحات التي سنرى هناك إصلاحات في الجانب الاقتصادي، فلاحيا، صناعيا، ماليا، وجبائيا. فلاحيا مثلا على سبيل المثال اهتمام بزراعة القطن وقصب السكر بحوز مراكش وسوس ومد قنوات السقي. على المستوى الصناعي استثمار بعض المناجم ديال النحاس. وماليا نشوفوا الإصلاح النقدي. الإشارة هنا أن المغرب تعرض نقده للتزوير خلال الفترة الأوروبية، لأنهم عرفوا الثورة الصناعية وتطورت عندهم التقنيات، توصلوا إلى مراحل متطورة في سوق المعادن، فكانوا كيزوروا، عندهم القدرة أنهم يزوروا النقد المغربي، علما أن خلال هذه الفترة القيمة ديال النقد خلال الفترة كانت كتجلى في مدى توفر القطعة النقدية على كمية من المعادن النفيسة، يعني الذهب، الفضة والبرونز. ولهذا سيقوم السلاطين المغاربة خاصة المولى الحسن الذي سيرسل يعني المعادن، الذهب والفضة والبرونز، للضرب في دور النقد الأوروبية بشكل متطور حتى لا تتعرض للتزوير. ولكن سيتم اكتشاف فيما بعد أن هذه النقود التي أرسلت للسك في دور النقد في أوروبا هي الأخرى ستتعرض للتزوير في فرنسا. ثم إصلاحات جبائية بفرض ضرائب جديدة مثل مكوس الجلد والبهائم، وكذلك مكوس الأسواق. هذه إصلاحات عسكرية، إرسال طلبة المغاربة للتدرب على الهندسة العسكرية في أوروبا، استخدام مدربين أجانب لتدريب الجيش المغربي في المغرب، ثم كذلك شراء الأسلحة والتعاقد مع تجار أجانب لشراء الأسلحة التعليمية، خلق بعض المدارس في المغرب، وإرسال كذلك الطلبة للتعلم في أوروبا العلوم الحديثة مثل الجغرافيا والحساب والهندسة والفلك واللغات. وكذلك إصلاحات إدارية على المستوى الإداري، إحداث منصب النائب السلطاني بطنجة، وكذلك فيما بعد حينما تعقدت الزيارات الكثيرة وتكثفت الأوروبيين تطلب الأمر خلق منصب ديال الوزير مستقل للشؤون الخارجية، وفيما بعد سيتم إحداث وزارات كثيرة. إذن هذا باختصار.
فيما يتعلق بهذه الإصلاحات ممكن أن نقول باختصار أنها إصلاحات كانت محدودة ولم تؤتي أكلها. هذه الإصلاحات لم تستهدف نقل المغرب نقلة نوعية نحو الحداثة، نحو التحديث، نحو ما عرفته أوروبا من ثورة صناعية وانعكاسات العامة على التمدن والتحضر، لعدة اعتبارات. من هذه الاعتبارات أن المغرب كان يعيش تحت ضغط، أن المغرب كان يعيش تحت واحد الضغط خارجي، وكذلك حسب بعض الكتابات ديال بعض المؤرخين مثل محمد حجوي وغيرهم، أن البنية الداخلية، البنية الذهنية والاجتماعية للمغاربة كانت ترفض الإصلاح خلال تلك الفترة. وهذا حقيقة، يعني حقيقة ترويها التاريخ، ماشي الجميع ولكن أغلب، حتى المؤثرين، حتى الشخصيات والطبقات الاجتماعية المؤثرة في التغيير، في إحداث التغيير، لم تكن تريد هذا التغيير ولم تكن واعية بالتغيير. ولهذا سنتحدث عن أمور، عن عوامل خارجية لإفشال الإصلاحات. يمكن تركيز هذه العوامل الخارجية في الضغط الاستعماري الأوروبي. أن الأوروبيين في الوقت اللي المغرب محتاج الإصلاحات كانوا هما كيحميوا مغاربة، يدخلون تحت حماية المغاربة، والمغاربة يتملصون من أداء الضرائب إذا الخزينة المالية تتفرغ. ثم كذلك الغرامة المالية الثقيلة أثناء على إثر هزيمة المغرب مع إسبانيا، ثم إغراق الإنجليز المغرب في بالعشرة المليون من الريال، وإغراق المغرب في إصلاحات غير مجدية مثل شراء الأسلحة لمحاربة القبائل المغربية. وكذلك يمكن الحديث كذلك عن أن كثير من المدربين الذين استخدمناهم لتدريب الجيش المغربي من الخارج تحولوا إلى جواسيس يقدمون معطيات استخباراتية عن عدد الجنود، الخطط الحربية، الثغور المغربية الحساسة وما إلى ذلك. ثم يمكن الحديث كذلك عن أن الكثير من الأسلحة التي اشتريناها اتضح بأن أسلحة خردة. وهكذا عوامل داخلية. سنلاحظ بأن المغاربة، أولا أن المغاربة لجأوا إلى حماية الأجانب، وهم يعلمون بأن اللجوء ديالهم إلى حماية الأجانب سيؤدي إلى انهيار هيبة الدولة من جهة، لأن القوانين لن تطبق عليهم، وكذلك انهيار الخزينة المالية لأنهم لن يؤدوا الضرائب إلى الدولة المغربية. ثم كذلك هنا الكثير من الطبقات الاجتماعية اعتبرت الإصلاحات التي أدخلت إلى المغرب أنها إصلاحات تشبه بالكفار، مثلا خلق بعض الضرائب الجديدة التي اعتبرت ضرائب غريبة عن الضرائب الإسلامية. وكذلك يمكن أن نقول ممانعة بعض الفقهاء، بعض الكثير من الفقهاء العقلية ديال الجمود، وكذلك ممانعة حتى الشرائح الاجتماعية العادية والطبقات المحافظة، يعني الذين يريدون الحفاظ على الوضع القائم، خاصة الأسر اليهودية والأسر المسيحية وحتى الأسر المغاربة من الذين استفادوا من الوضع الجديد. هؤلاء كلهم وقفوا ضد هذه الإصلاحات، وهكذا فشلت الإصلاحات، وستتضافر فيما بعد عوامل أخرى داخلية وخارجية ستدفع المغرب إلى توقيع معاهدة الحماية وانهيار هيبته وسلطته. إذن هذه كانت حلقة توطئية عامة، يمكن بالنسبة للناس اللي حافظين الدروس ديالهم وفاهمينهم اكتفاء بها، وانتظرونا في الحلقات السابقة لمزيد من التفصيل والاشتغال على النصوص وتدريبكم على بعض النماذج من الامتحان. إذن وداع.